السلام عليكم. معكم الأستاذ خالد، صحفي بالقناة الإلكترونية مجلة 24. من قلب الحدث حنا نتواجد في منطقة ديال العصام، دوار العصام، حوالي 62 بركة. مجموعة من الساكنة تطرحوا مجموعة من التساؤلات وخايفين أن الحمد لله هما ملتزمين بالحجر الصحي على الرغم من المستوى ديال الفقر، الإخوان مطبقين الحجر ديالهم وجالسين في الاماكن ديالهم. عندهم مجموعه من التساؤلات، سالونا واتصلوا بالجريده وقال لك اودي هما خايفين في الظروف الصعبه اللي تتمر بها البلد، واحد الجائحه ديال كورونا، انهم قال لك السلطات المحليه خبرتهم بان غادا تجي تهدم لهم مع 4 ديال الصباح. اذا حنا باش غنوقفوا على الحدث ونعرفوا على الحيثيات وعلى كل صغيره وكبيره، معنا واحد السيده هنايا مسنه من ساكنه ديال هذا الدوار. غادي نسالوها واللي تنعرفوا حنايا بان السلطات المحليه ما تدخلش باعمال عشوائيه، ولكن كاينه هناك مسطره تتبعها. كل انسان عنده شهاده ديال الهدم ديالو الا انه تيستافد، ولكن تتحارب كذلك البناء العشوائي. شنو المشكل اللي عندك لاله؟ مشكلة سيدي اللي عندي حنا ساكنين في هذا الحي لا يرثى له، عايشين في القصدير، معنا حاشاك الطوبه، معنا الفيران، معنا حاشاك تكرفيس الشفاره، ما عندنا لا دوله والو، مكرفسين. ودابا تنطلبوا من السلطه المحليه يقوموا معنا، اما يجهزونا ولا يعطونا محلاتنا بقاعينا ونمشيو ليهم. واش تم الاحصاء لاله ولا مازال ما تمش؟ ما تمش الاحصاء. نعم سيدي، حصاو داك الشيء في القياده. نعم سيدي، اللي بغاو يحصيو. واش الاحصاء تم مع السيد رئيس الدائره اللي كاين دابا ولا مع اللي قبل؟ راك فاتوا 5 رؤساء دائره اللي قبل منهم، والقياد فاتوا، القياد 5 القياد الاخرين قبل هذا القيد. وشحال من عام انت ساكنه لاله هنايا؟ انا سيدي ساكنه 44 سنه وانا هنا ساكنه في هذا العصام. ولكن اللي عارفين حنايا بان الامور ما تتمش غير هكذاك، راه كاين مساطير تتخذ السلطات المحليه، ولا اظن بان السلطات المحليه غتقوم باقصاء هاد الناس هادو الا الناس اللي عندهم ذوي الحقوق. شنو تقول على هذا الشيء هذا؟ ذوي الحقوق نعم سيدي، بغينا حقوقنا يجهزونا ونتحولوا من هذا الارض ديال مواليها ولا ديال الجموع ولا الله اعلم، ولا يديروا اللي بغاو. حنا بغينا خايفين نستقروا ونسكنوا حنا ولادنا، كل واحد راه عنده اسره، كل واحد عنده وليداته وعنده عائلته وعنده كل شيء، وحنا مكرفسين. تنطلبوا من الله ومن السلطات يديروا لنا حل. انتم اتصلتوا بالطاقم ديال الجريده قلتوا لهم بان السلطات خبراتكم بان غدا ان شاء الله مع 4 الصباح غادي يهدموا لكم. واش هادشي صحيح ولا لا؟ لا صحيح يا سيدي. جا رئيس الدائره وجا القايد وجا مقدم وجا واحد السيد قال لك من العماله، وجاو نهار الجمعه حدونا. واش عطيهم قانون يجيونا في هذا الوقت؟ هذا الوقت الملك الله ينصرهم تيقول لنا انا كنحارب بالحجر الصحي، وهما جاو بغاو يتكرفسوا علينا وبغاو يجهزونا وبغاو يحولونا وزعزعونا وخلاونا بلا نعاس، خلاونا بلا ماكله، حرموا علينا كل شيء. ودابا تنطلبوا من الله والمسؤولين يقومونا بهذه المهمه ويديروا لنا حل. حنا تنقول في الله وفيكم. يحيى الملك، يحيى الملك، يحيى الملك. من ساكنه كذلك ديال دوار العصام كاين احد الشباب اللي بغى يخبرنا مجموعه من المستجدات والمعطيات. الاسم ديالك الاخ؟ دريس بوحيك. اشنو هي المستجدات اللي عندكم انتم في هذا الملف هذا؟ حنا كشباب هنايا كل شيء ضايع، ما جات عندنا احصاء في عين المكان، ما جا عندنا حتى شي حاجه. الناس اللي جاو هنايا تيهدونا حنا بالافراغ. حنا عندنا دايرين الحجر الاساس ديالنا باش ما نخرجوش من ديورنا، الناس تيجيو يهدونا باش نخرجوا الزنقه. شحال من واحد هنا جا تيقول لك غدا غنهدموا لكم. لا عطيني دابا المسائل القانونيه، هضر معايا المسائل القانونيه. وعندنا حكم في المحكمه وصلوه معانا الناس وحكمتنا المحكمه باننا ما نخرجوش من هنا من السكن ديالنا، نبقاو هنا في السكن ديالنا تيعطيونا الحق ديالنا. شحال من واحد هنا كشاب ضايع. انا عندي 3 جوج وليدات، جدي زايد هنا، انا في عمري 42 سنه، والناس برانيين داو البقع ديالهم ولاو الاصليين ولاد البلاد، ما دا حتى شي واحد في هذه المنطقه هذه. شنو الرساله ديالك؟ الرساله ديالك اللي بغيت توصل للمسؤولين؟ انا تنوصل الناس المسؤولين انه ياخذوا لنا حقنا، لحقاش الناس داو لنا حقنا ومشاو بحالهم وبقينا حنا ضايعين ولاد البلاد اصليين. كانت تلكم اراء وتصريحات سكان المنطقه، وحسب تصريح مسؤول رفيع المستوى اكد ان عمليه الهدم تبقى دائما ساريه المفعول طيله السنه حسب القوانين وضوابط التعمير، فكل من تم احصاؤه تسلم له شهاده الهدم، وبالتالي يستفيد من بقعة أرضية في منطقة الوفا 5 شريطة أن يهدم المنزل القصديري عن آخره. أما عن الزيادة في عدد المستفيدين وكذا استفادة الأبناء، فصرح المسؤول أن عملية الإحصاء قد تمت سنة 2004 وتم تحيينها سنة 2010
وبالتالي فقد استفاد من هذه العملية زهاء 370 أسرة، ولم يتبقى إلا 28 حالة لا زالت مرابطة في مكانها تعيش كل ظروف الصحية والبيئية الغير الطبيعية. وفي الأخير تم دحض وتفنيد الأقاويل التي تروج لعملية الهدم صبيحة يوم الثلاثاء 21 أبريل 2020، مع التأكيد أن السلطات المحلية تسعى دائما لتأهيل المدينة والقضاء على البناء العشوائي وضمان كرامة وسلامة وصحة المواطنين. روبورتاج من تقديم الصحفي الأستاذ خالد إزوار وإخراج الأستاذ مخلص حجيب. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في لاشين يوتيوب وبارطاجيو الفيديو مع أصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي، وما تنسوش ديروا جيم.